السلام عليكم المتتبعين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد هذا النهار هذا، مرحبا بيا عندكم. ظهور جديد بديوركم، ظهور جديد وفيديو جديد، والله يخطيكم علينا المتتبعين. هذا النهار راني فرحانة حيت غنولي معاكم في السوشيال ميديا، غنتواصل معكم ان شاء الله، وراه كان التواصل بيني وبينكم بالقلب وبالتعليقات اللي كنتو كتكتبوا عليا اللي زوينين وكتدعيو معايا، شكرا لكم. وهما اللي شجعوني وخلاوني انني نوض، وانا نوض ندير هذا الفيديو هذا ونبدا في القناة ديالي. وان شاء الله غيكون هذا الظهور الجديد، غيكون ان شاء الله بالمفاجآت ان شاء الله يا ربي لينا وليكم. كم المشاهدين، كي داير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله الفيديو يلقاكم في احسن الظروف والاحوال. فيديو جديد، نهار جديد، وظهور جديد ان شاء الله يا ربي، ويكونوا فيديوهات وفلوغات ان شاء الله جدادين اللي يروقوكم وينالوا الاعجاب ديالكم مع سعاد ان شاء الله. قبل ما غنبداو البنات، غنبداو بالصلاة على الحبيب. مشيت عند الحبيب البنات، هاكم شوفوا تبارك الله، يا بسم الله البنات، هانتوما البنات شوفوا ضروري فيديوهاتنا ان شاء الله. هانتوما هاد الفيديو هذا نطلقوا فيه ريحه العود ونصليو على الحبيب المصطفى. هانتوما البنات، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. هانتوما البنات ندخروا حتى الساعات، ما ياك ما تكونش عوينه ضرباتك. شكرا. تكون شي عوينه ضرباتك. البنات ان شاء الله نتمناو سعاد فيديوهات موفقين، بداية موفقة ان شاء الله في قناتها. وهاد القناة البنات راه ماشي ديال سعاد، القناة ديال المغاربة كاملين، القناة ديال الناس كاع اللي ساندوها، القناة ديال الناس اللي دعاو معاها، القناة ديال اللي بكاو معاها، الناس كاملين اللي كانوا مساكن كيطلعوا في اللايفات في القنوات تيبكيو وتيطلبوا لها الشفاء العاجل. غنقولوا لكم هاد القناة راها ديالكم البنات، راه ماشي حنا هما مالين القنوات، راه نتوما اللي في يديكم تطلعونا، في يديكم تهبطونا، في يديكم اي حاجة بغيتونا نوصلوا بيديكم، وما بغيتوناش راه بكلشي بيديكم، بيد ربي سبحانه وتعالى. المهم ولكن كتكون واحد الخطوة كتكون من طرف الخوت، من طرف العائلة، من طرف الناس اللي كيبغيو لك الخير وكيتواصلوا معاك وكيبغيو يجيو عندك. وجاو عندي بزاف ديال الناس نهار ديال الصداقة، راكم شفتوهم، كنشكرهم كاملين واحد بواحد، واللي كيسولوا في التليفونات واللي ما قدوش يوصلوا راني حاسه بهم كيكون عندهم ظروف لا يكون في العوان، ولكن كاين اللي ما قدش يوصل وكيسول. شكرا لكم كاملين، وكاين اللي كيكتب لي في التعليقات الله يخطيكم، وشكرا سميرة بزاف. وخوتي كيف دائما كنقول لكم ما تنساونيش من واحد ال like وشي تعليق وتابوناو معايا في القناة. شكرا لكم، الله يحفظنا ويحفظكم من شر الخلق.